morning, good afternoon, good evening, my dear students anywhere and in which time you watch me, in the morning or afternoon or in the evening. I'd like to present to you lesson 2, unit 5. Please be with me, pay attention, try to follow me on the screen. Now look at the title first of lesson 2. Have you ever stayed in a really unusual hotel? يعني هل نزلت يوم في فندق غير اعتيادي؟ مش خارق، هو غير اعتيادي يعني بأشياء غير طبيعية. First of all, you have to memorize the most important words. First word, quiz. كلكم أعزائي الطلبة سامعين بكلمة quiz، يقول لكم الأستاذ بكرة عندكم quiz. quiz يعني سؤال قصير أو امتحان قصير أحيانا. نقول عندنا هو محدد بوقت قصير quiz. ثم crazy شخص مجنون، مش مجنون يعني جنون كامل، يعني شديد الحماس إلى حد التهور أحيانا. فكلمة crazy يعني semi crazy، مرات نقول عليه نصف مجنون. beach شاطئ. luxurious، انتبه للفظ الكلمة luxurious اللي هو فاخر أو فخم. unbelievably بشكل لا يصدق، believably و unbelievably. لاحظ هنا الأن تنفي الجملة أو تنفي الكلمة سواء ظرف أو صفة. بعدين excursions رحلات قصيرة، سفرات قصيرة. horrible بمعنى فظيع. octopus الأخطبوط نسميه octopus. camel جمل، احنا أحيانا باللهجة العراقية نسميه البعير. ثم candles شموع. الشموع التي مو شموع، احنا عندنا كلمة شموع مرات نستعملها للنيونات، لا الشموع هذه اللي تذوب. amazing مدهش amazing. crocodile التمساح اسمه crocodile. pork be careful أرمة اللفظ pork لحم الخنزير. atmosphere يعني الجو العام، نقول الاتموسفير مالها يعني الجو العام له. لاحظ عزيز الطالب هذه الكلمات you have to memorize them well because they are going to help you in solving the exercises. Choose, follow me with the screen, choose the correct ending for each quiz question. اختر النهاية الصحيحة لكل سؤال قصير. العنوان اللي مطلق إياه هو The Crazy Tourist Quiz، أسئلة سياحية مجنونة، يعني نقول أسئلة سياحية بها غرابة شوية، مو مجنونة الأسئلة، بها غرابة. لاحظ عندك على جهة اليسار، هذه جهة اليسار، ممكن يكون جهة اليمين تحتها أو على جهتها حسب العرض في السكرين. عندك أرقام وعندك حروف. هنا أكو بدايات وتكملتها في الجهة الأخرى أو تحتها نهايات، إما في الجهة الأخرى أو تحتها نهايات. لاحظ number 1 have you ever stayed in a really unusual hotel؟ يعني هل أنت بقيت في يوم ما في مكان أو في فندق غريب؟ هذه بداية أنت تخلي هي من إن الفراغ من أن a really unusual hotel. هذه من دي جبناها من دي اللي هي تكملة، اللي هي نهاية تكمل النص الأول. جبنا دي كملنا بها in a really unusual hotel. Number 2 have you ever camped on؟ هذه نعطيك إياها بالفراغ، تختار لها من المجاميع. راح تختار جي اللي مكتوب عليها بيتش على الساحل، يعني أنت سويت مخيم على الساحل. Number 3 C نختار لي number 3 have you ever flown in؟ هل حدث في يوم ما أن طرت طيران؟ نختار لها سي هليكوبتر طائرة المروحية. Number 4 راح نختار لها have you ever been sightseeing in؟ راح تختار لها F اللي تحمل open top bus، يعني هل أنت عملت جولة بالopen top bus في باص سياحي. أكو باصات سياحية
نشوفها في الدول السياحية مكشوفة، يعني ما بها سقف. 5. Have you ever been cheated؟ يعني هل حدث أن خدعت من قبل من؟ by a taxi driver، من قبل سائق تاكسي. Number 6 راح نختار لها H، هي النص. Have you ever lost your، الاختيار هو من H passport while on holiday؟ هل حدث لك أن فقدت جواز سفرك وأنت في عطلة أو في سفرة؟ Number 7 راح نختار لها E. What's the best holiday destination؟ يعني أي اتجاه سليم في العطلة تروح به. راح نختار له الاختيار الصحيح 7 هو E اللي مكتوب به you've ever been to. Number 8 what's the strangest food؟ ما هو أغرب طعام؟ لاحظ strangest من strange يعني أغرب. you've ever راح نخلي له الاحتمال أي اللي هو you've ever eaten abroad، قد تناولته في الخارج، يعني خارج البلد. هذا التمرين مهم جدا أعزائي الطلبة، يحتاج إلى فهم المعاني، يحتاج إلى استذكار المعاني. بدون الاستذكار لا نستطيع أن نجد متممات، يعني نهايات لبدايات. المثال الآخر اللي هو oral take turns asking and answering the quiz questions. خذ أدوار وسووا أسئلة قصيرة. Then do exercise B in the activity book. ثم انجز أو اعمل الاكسرسايز التمرين الموجود في كتاب النشاط B. لاحظ أي have you ever stayed in a really unusual hotel؟ هذا الدور ياخذ واحد من زملائك. ممكن أنت تأخذ الدور الثاني. Yes I have. I stayed in the Four Seasons Hotel in Cairo. يعني أنا سكنت في فندق الفور سيزون، وهو فندق طبعا luxurious كلش فاخر وفخم. It's unbelievably luxurious، وهو فخامته لا تصدق، يعني فخم جدا. سي طالب آخر راح يقول No I've never stayed anywhere. أنا لم أبقى في أي مكان really unusual غير طبيعي. But I stayed in a really horrible hotel in New York. ولكني سكنت في فندق فظيع في نيويورك في أمريكا. الآن عزيزي الطالب هذه معطيات تتعلق بالمعاني. المهم جدا في هذا اللسن هو الجرامر، وأنا كثيرا ما أشرت إلى أنه الجرامر قواعد مهمة جدا بالامتحان الوزاري وعليها 30 درجة. انتبه إلى الموضوع الأخرى في هذا اللسن هي استخدامات ever whenever يجي وراها present perfect simple، يعني المضارع التام. لاحظ النص اللي راح أقرأه وأنت انتبه لشرحي. We use ever and never. نستعمل ever whenever اللي معناها مطلقا، ever يعني في أي يوم أو لو، with the present perfect simple. انتبه هنا احنا أخذنا ال past perfect يعني الماضي التام في حالات أخرى وهي if الشرطية، إلى أن نأخذ ال present perfect simple يعني المضارع التام، مو الماضي، المضارع التام. We use ever in questions. انتبهوا خلي خط جواب. ever نستخدمها فقط بجمل الأسئلة. من نسوي جملة استفهامية نخلي بيها ever. For example لاحظ المثال Have you ever eaten octopus؟ يعني هل حدث في يوم ما أن أكلت أخطبوط؟ We can use never to answer them. نقدر نستعمل never to answer them في الإجابة. Example No I've never tried it. هنا عزيزي الطالب ألفت نظرك إلى أنه ever تستخدم ويا الجمل الاستفهامية وnever مع الجمل المنفية في حالة الإجابة. أوكي ever ويا الاستفهامية وnever في المنفية. Have you ever eaten octopus؟ No I've never tried it. لن أحاول في ذلك. هذه التطبيقات عزيزي الطالب بس ألفت نظرك إلى أنه المضارع التام يتكون من هاز مع المفرد وهاف مع الجمع، والهاف مع الجمع ويا آي زائدا للبي بي. البي بي يعني past participle، وتستخدم ويا أداتين هي الإيفر للجملة الاستفهامية whenever. شوف التطبيقات بالأكتيفيتي بوك، خليك وياي. follow the screen. Activity book page 90. Listen
to different people talking about points related to holidays. استمع إلى حديث مختلف الأشخاص أو أشخاص متنوعين مختلفين. اسمع الحديث حول نقاط تتعلق بالعطل، يعني كل واحد يحكي على نقطة في عطلة ما. match them to the topic below، وحاول أن تخلي لهم ربط أو تنسقهم ويا الموضوعات أدناه. write the correct number in each box، واكتب الإجابة الصحيحة في البوكس في الصندوق أو المستطيل. لاحظ announce one، مجموعة ناس هنا، مو مذيع الاناونسر، المعلن الأول هي جا، راح تقول it took 6 hours from London to Washington، راح ياخذ وقت 6 ساعات من لندن إلى واشنطن، هاي المسافة. the food was awful، والطعام was awful بما معناه رديء أو سيء. but the film was okay، لكن الفيلم كان يعرضوا لهم فيلم بهذه المسافات الطويلة كان جيدا. I watched two، شاهدت فيلمين and slept the rest of the time، ونمت المتبقي من الوقت. هذا واحد من الناس يتحدث. الاناونسر الثاني بوي، كان ولد. have a look at them، انظر، خذ لك نظر عليهم. they are full of color photos، صور كثيرة وكاملة، صور ملونة of luxury hotel، يعني فنادق فخمة. on the beach، على الساحل. and beautiful places، وأماكن جميلة to visit in the area، تزار في المنطقة. announcer 3 أيضا جاء. on the first day there is a jeep trip. لاحظ جيب ترب تسمعين بالجيب، في العراق نقول جيب، هذه رحلة بس الأداة أو السيارة المستخدمة سيارة الجيب. to the desert، إلى الصحراء. on the second day، في اليوم الثاني there is a bus trip to السوق، رحنا بباص ما رحنا بجيب، بس الروحة كانت إلى السوق. لاحظ الروحة للصحراء تختلف، السيارة مالتها جيب. خاف يجيك going to the desert needs فراغ باص or jeep، تكتب جيب. on the third day there is a trip، اليوم الثالث كانت عندنا رحلة to the camel races، إلى سباق الجمال. هذا أكو سباق الهجن يسموه دولة الإمارات، هذا سباق الجمال أو بالعراق نقول البعران. okay. announcer 4 boy the waiters were terrible، النوادل اللي يشتغلون بالمطاعم كانوا مفزعين. they were really slow and one of them كانوا بطيئين جدا في حركتهم، وأحدهم spilled، لاحظ spilled soup يعني أراق الحساء، ذب الشوربة on my shirt. احنا بالعراق نقول ذبها للشوربة، يعني ضربوا ذب عليه الحساء، وكانوا بطيئين. announcer 5 كلها نستفيد منها بالمعاني. there are candles and flowers everywhere، كانت هناك شموع وورود في كل مكان. and the music is amazing، والموسيقى جميلة مثيرة. the people that are always really friendly، والناس كانوا ودودين. and cheerful، خذناها cheerful مسرورين وهي صفة. it's a place where you always feel good، هو مكان دائما تشعر به بالسعادة أو بشكل جيد، يعني السعادة. announcer 6 المعلن الآخر المشارك مع هذا الحوار boy there's plenty to do there، هناك الكثير في هذه الرحلات تستطيع أن تعمله. golf، تشتغل أو تلعب جولف، تلعب تنس، وتلعب wind surfing. هذه wind surfing نوع من أنواع اللعبات المتعلقة، احنا نسميها بالعراق الريش أو الريشة الهوائية. walks نتمشى، ممكن تتمشى أيضا. announcer 7 المعلن السابع girl كان what shall I book for next week a hotel، يعني ماذا أو what we shall book. هنا book عزيز الطالب انتبه، يعني book مو كتاب. what shall I book for next week، book بمعنى يحجز، إذا استخدمت كفعل بمعنى يحجز، كاسم بمعنى كتاب. a hotel or a self-catering apartment، إيش راح أحجز؟ أحجز فندق
لو قسم مدعوم أو مهيأ مثل الشقق السكنية. هذه هي المعلومات اللي أخذناها أعلاه. إحنا راح نعمل لها هذا التمرين في استخداماته اللي راح يجينا في 7. راح نخلي لها accommodation ويا A، خلي لها نمبر 7 accommodation وسائل الراحة. في B راح نخلي لها 6 activities. في C راح تمر علينا الجمل موجودة هي، نخلي لها 5 the atmosphere. في D نخلي لها brochures المنشورات. في E نخلي لها نمبر 3 excursions اللي هي يعني منتجعات أو سفرات. في F راح نخلي I the flight الطيران. في G نخلي 4 the service الخدمة. هذه التطبيقات كلها راح يعدلها وراح يبوبها في تمرين في الاكتيفيتي بوك ببيج 91. راح write the true sentences، اكتب جمل صحيحة with never about you، استخدم بها never عن نفسك، عن عائلتك، وعن your friend، واكتب عن هاي المواضيع. يعني راح تكتب شو بإنشاء عن الموضوعات الآتية. نمبر 1 animals، راح تكتب عن الحيوانات تضمنها المعلومات اللي موجودة اللي هي ride يركب، hold يمسك، see يرى، وtouch يمسك. بس أنت تكتب عن نفسك تستخدم الضمير I. راح أقول I've never ridden a cab. هنا شو استعملنا؟ احنا قلنا من نستعمل never، خلي ببالك never وever لازم نستخدم المضارع التام have مع I ومع الجمع زائد التصريف الثالث للفعل. I've never ridden، التصريف الثالث من ride ridden. I've never ridden a camel، أنا لم أركب الجمل. تحدث عن نفسك الآن. راح تتحدث عن عائلتك. My sister has، لاحظ she لا ياخذ have، الشي أو اسم مؤنث تأخذ has never held a scorpion، ولا ماسك عقرب. لاحظ scorpion. Adam has never seen a crocodile، وصديق عدن لم يرى أو لم يشاهد تمساح. نمبر 2 a game راح ندخل وياها الفعل play. احكي عنه. حيدر بدأ بعائلته. حيدر has never played، has زائد never زائد التصريف الثالث. never ويا المضارع التام، has زائد التصريف الفعل الثالث. food eat و try و make. I've never eaten، لاحظ التصريف الثالث من الفعل eaten the Chinese food. 4 a place be to visit. You've never visited your college's friend. Number 5 a sport or activity معها منطق do run swim etc. أي فعل. has never run any office، يعني هذا التصريف الثالث من فعل run بمعنى مو يركض، هنا يدير. They've never swum in the river. have زائد never زائد التصريف الثالث من الفعل swim أيضا التصريف الثالث هو المستعمل في هذا الموضوع. راح نطبق تمرينات عزيز الطالب. follow me on the screen. تطبيقات في الاكتيفيتي بوك see page 92. لاحظ صفحة 92، خليك وياي. تطبيقات write one word in each gap، اكتب كلمة واحدة في كل فراغ. gap مو فجوة، فراغ. then write the conversation in the correct order، ثم اكتب المحادثة بشكل صحيح. number 1 هنا فراغات انت تدخلها عزيز الطالب. 2 years فراغ، طالما تحدث عن الماضي فراح تخلي بالفراغ ago مضت، عامان أو سنتان مضت. كارم أو كريم organized a trip on his birthday، كريم نظم رحلة في بمناسبة عيد ميلاده. ايش خلينا هنا؟ خلينا ever، خلينا ago بالفراغ الأول. لاحظ بالفراغ الثاني number 2 have you camped in the desert، والفراغ راح تخلي بيه ever. احنا ايش قلنا؟ مع المنفية نستخدم never، مع الاستفهامية نستخدم ever. number 3 it was great we made a fire and we cooked a whole sheep، احنا شعلنا نار وطبخنا كل الغنم الموجود عندنا والمواشي. I really enjoyed it، بالفراغ تخلي it، كان اكو فراغ خلي بيه it. number 4
luckily you, or lucky you, I've never done that. Never وهي المنفي. Never that, but I'd like to. When did you go? 5, oh, I remember I wanted to go on that, but I couldn't. What was it like? 6, yes, I have. Here, have, number A, have you ever camped in the desert? Yes, I have. إعادة للجمل مأخوذة من حل التمرين. Yes, I have. Lucky, I've never done that, but I'd like to. When did you go? B, 2 years ago. Karim organized a trip on his birthday. A, oh, I remember I wanted to go on that, but I couldn't. What was it like? B, it was great. We made a fire and we cooked a whole sheep. I really enjoyed it. لاحظ عزيزي الطالب هذا كله توطئة لموضوع مهم جدا هو present perfect simple. يعني المضارع التام هذه هي قاعدته. انتبه، فاعل have للجمع أو ضمير I وها زائدا التصريف الثالث للفعل ثم تكملة الجملة. الكلمات التي تستخدم ويا زمن المضارع التام هي just. احفظها عزيزي الطالب. just إذا جدتك لازم مضارع تام. already, yet هذه مع ال present perfect. We use just, نستعمل just present perfect when we talk about something that happened a short time ago. يعني عندما نتحدث عن شيء حدث منذ زمن قصير. You look nice. Have you just been to the hairdresser? وتقرأ الأمثلة. لاحظ already، اقرأ already مع ال present perfect. We talk about something that happened before we expected. يعني عن حدث شيء قبل أن نتوقعه. نستخدم yet. It's only 8 o'clock, but Samira has already gone to bed. We use yet. لاحظ yet present perfect تستخدم ويا present perfect المضارع التام في حالة الجمل المنفية وكثيرا ما تأتي بآخر الجملة. I haven't done my exam yet, but I will. هذه مع الجملة المنفية بس ما مضارع مستمر. Have you passed your driving test yet? I expect you, but will soon. ولكن هذه سنعملها قريبا. عزيزي الطالب، المضارع التام في التطبيقات راح نحل التمرين الموجود بالاكتيفيتي بوك 93 استخدام just already yet اللي شرحتها هسه. لاحظ الجملة الأولى تقراها كمثال، لكن من نمبر 1 does Samira know about the meeting؟ تعرف شيء عن الاجتماع؟ I'm sorry, I haven't asked her about it yet. هنا مع الجملة المنفية استعملنا yet. الحل هذا عزيزي الطالب وراء I am sorry تكتب I haven't إلى آخر الجملة. Number 2, would you like to come to see the new film with us? Thanks for asking, but I've already. هذا الحل تكتب I've already وسط الجملة مع الجمل المنفية. Number 3, can I borrow that book after you? Here you are. تفضل أنت راح تملي الفراغ بجملة I've just finished it. وجست تجي بين have وبين التصريف الثالث للفعل وهي دليل على ال present perfect. Okay? 4, look at the notes board. There is an advert for English courses. I know. لاحظ الحل أنت راح تكتب I've already read it. لاحظ خلي already دليل على ال present perfect المضارع التام والتصريف الثالث من الفعل read هو نفسه. Number 5, if you see Khalid, can you ask him about tonight? He can come. I've الفراغ ايش راح تخلي بيه؟ راح تخلي بالفراغ I've already asked him. استعملنا already للدلالة على المضارع التام ال present perfect. My dear students, with this explanation, I come to the end of this episode. Good luck for everybody anywhere in Iraq. See you later.